الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. هناك أزمنة يستجاب الدعاء فيها، وهناك أماكن يستجاب الدعاء فيها، وهناك أحوال يستجاب الدعاء فيها. فمن الأزمنة التي يستجاب الدعاء فيها دعاء ثلث الليل الآخر، التي قال عنها الرسول صلى الله عليه وسلم أن الله عز وجل ينزل إلى السماء الدنيا فيقول: من يسألني فأعطيه، من يدعوني فأستجيب له، من يستغفرني فأغفر له. فينبغي للمسلم أن يحرص على ثلث الليل الآخر، وأن يعرض حاجته على الله عز وجل قبل أن يعرضها على البشر. الدعوة الثانية دعوة نبي الله ذي النون عليه السلام، التي قال عنها الحبيب صلى الله عليه وسلم: دعوة ذي النون إذ دعا بها وهو في بطن الحوت ما دعا بها مسلم في شيء قط إلا استجاب الله له. فينبغي للمسلم أن يحرص على هذه الدعوة: لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. والعلماء يقولون أن هذه الدعوة من أعظم الدعوات، لأنها اشتملت على توحيد لا إله إلا أنت، واشتملت على تسبيح سبحانك، واشتملت على استغفار إني كنت من الظالمين. فينبغي للمسلم أن يحرص على الإكثار منها. الدعوة الثالثة هي دعوة الوالد لولده، ودعوة الوالد على ولده. فينبغي لكل والد أن يحرص على الدعاء لولده، ولا يدعو على ولده أبدا، وليكثر من الدعاء لهذا الولد فإن الله سيصلحه. الدعوة الرابعة هي دعوة الساجد، فإن الرسول صلى الله عليه وسلم قال: أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد. هذا والله أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.